نغيز كفاءة كبيرة من الكفاءات الجزائرية. Il a été écarté. نعرف، je pèse bien mes mots. كي نشوفوا التصرف نتاع نغيز ونشوفوا التصرف تاع بيتكوفيتش في le banc de touche، احنا مدربين. خدمنا. عندي خبره. Un entraîneur principal كي يقعد قدامه deuxième، premièrement le premier adjoint، نغيز ولا يقعد en troisième position. Même ديك la communication ما بين نغيز و بيتكوفيتش ما كانتش كاينه. معناتها علاش ما نقولوش باللي نغيز باللي ما كانش d'accord على les choix، ما كانش d'accord على، بصح نغيز il a été sage، parce que علاش؟ كون نغيز ناض فهذه ولا démissionné، كاين الناس يقولوا نغيز الى démissionné، oui، نقول لك الى démissionné، بصح كان démissionné واش يقولوا؟ نوض واش؟ في وقت غير مهم. غير مهم. ليس في صالح المنتخب. معناتها نغيز واش؟ il était sage، تتصرف comme un gentleman، تتصرف كجزائري. تحدث هكذا لانه نبيل نغيز جزائري او لانه كفاءة او لانه صديق زميل لك في المهنه، بكل صراحه؟ نتحدث هذه لانه كفاءة كبيره. نعرف انا نغيز وين مشى، il a fait ses preuves، دار quatre écoles: بيتكوفيتش soi-disant، غوركوف، ريكنس و un autre. نهضروا على نغيز، le CV تاعه ثقيل على كاع هادو اللي راهم. راح اسمح لي والله باش حبس لي، ما تروحليش. دروك في هذه المرحلة الانتقالية يليق نغيز هو اللي يقعد ونعطوه la carte blanche كما نعطيوها un entraîneur étranger ونشجعوه ويخدم. نقطة مهمه.